اي واحد دافع في القانون decreto flussi عقود العمل 2024. صباح الخير عليكم اخوان. واحد السؤال تيتكرر بزاف من بعد الفيديو اللي درت ديال تعديل القانون، واش حنا داخلين في هذا التعديل ديال القانون ولا لا؟ الناس اللي دافعه في شهر 3 2024، 18 3، 21 شهر 3، 25 شهر 3. بزاف خويا طارق، واش حنا غيطبق عندنا القانون ولا لا؟ اخوان، هذا التعديل القانون دابا دابا دابا، سمعوني مزيان، دابا طبق على بنغلاديش، سريلانكا وباكستان. ما يطبعش passeport، تيبقى في القنصليه ديالهم. تتواصل القنصليه مع ال prefettura، prefettura تتواصل مع ال patron، تدرس الملف ديالو، صابت الشروط فيه كاينين ما كاينينش، تترفض ليه الفيزا. المغرب، تونس، الجزائر، مصر، خوتنا العرب، ما مطبقش علينا هذا القانون هذا اللي خرج باش يتحققوا من الوثائق ويراسلوا ال patron، وال patron في خلال 7 ايام خاصو يجاوب ال prefettura، يقول لهم بغيتو. هاد الساعة احنا ما مطبقش علينا، ولكن però سمعوني الاخوان، القانون اش يقول؟ الناس اللي شادين ال rendez-vous دابا، ولا يلا خرجت لهم ال contrat، ولا يلا غتخرج لهم ال contrat في خلال 90 يوم، يعني من هنا ل 31 شهر 12، الى ما طبعتيش الفيزا غادي يطبق عليك هاد التعديل ديال القانون. سمعوني مزيان الاخوان، الناس اللي خدات ال rendez-vous، سجلات باش يجيها ال rendez-vous، ما جاكش ال rendez-vous، دخلت 2025، غادي يطبق عليك التعديل القانون اللي خرج نهار 11 10 2024. بمعنى جاك ال rendez-vous في 2025، مشيتي دفعتي، وصل الملف ديالك للقنصليه، مني تيجبد الموظف ولا القنصل تيبغي يدرس الملف ديالك، تيتواصل مع ال prefettura. وزارة الداخلية غدير واحد ال système باش يبقاو متبعين المراحل ديال الفيزا، système ما بين القنصليه وال prefettura. قنصليه غتراسل ال prefettura، ال prefettura غتراسل ال patron ديالك. Pronto دومينيكو، جانكارلو، جينارو، سالفاتور، هادو السميات ديال الجنوب. واش باقي باغي فلان وفلان وفلان؟ خاصو يعطيهم la conferma، يقول لهم اه. ما جاوبش في خلال 7 ايام، تترفض لك الفيزا وما بقاش عندك الحق في الطعن. هادشي غيطبق 2025. الناس اللي ما طبعش في 2024 غادي يطبق عليه هذا القانون. علاش داروا هادشي الاخوان؟ لحقاش القانون خلاو فيه ثغرات. كان بنادم تيتعطل عليه ال rendez-vous وتطبع عليه القنصوله، ومني تيطلع هنا ال patron تيقول لهم انا ما بقاتش عندي الخدمة. دابا لا، قبل ما نطبعوا ليه الفيزا، قنصليه، prefettura، système اللي بيناتهم، prefettura طالياني، فلان واش باقي باغي فلان، اللي عطاهم ال conferma في 7 ايام تيطبعوك وتطلع، وخاصو في 8 ايام يديكلاري بيك، لحقاش جا conferma ليهم، قال لهم باقي بغيتو. شي قانون كيديروا الطاليان، الثغرات كاملين سدوهم. نعاود نقول، طبعتي من هنا ل 31 شهر 12، سلكتي، ما غاديش يطبق عليك تعديل القانون. ما طبعتيش من هنا ل 31 شهر 12 2024، دخلات عليك 2025، غتولي مطبقه على كل شيء، ماشي على المغرب، المغرب، تونس، الجزائر، مصر، على كاع الدول اللي تتشارك في عقود العمل بايطاليا، decreto flussi. نعاود نقول، طبعتي من هنا ل 31 شهر 12، سلكتي، دخلتي في 2025، غادي يطبق عليك. تعديل القانون. الله يسهل عليكم والله يسهل على الجميع. وهذه المعلومة ما تسمعوها غير عند نيوز مغاربة ايطاليا. الا شتي هذا الفيديو، partagez مع الوسيط ديالك.